كانت عندنا اصل دين، اصل دين قديم هذا من 2002، خذته الدولة التونسية من 2002 ب 500 مليون يعني دولار. 500 مليون دولار. اللي هو ما يبعدش ياسر على، لا، اكثر اكثر، سامحني، اكثر، 650 مليون دولار، اللي هو ما يبعدش كثير على مليار دينار، ما يبعدش كثير. والقرض الاماراتي، القطري عفوا، كان سند لنا باش معناها يعني تعدينا الفترة الصعبة هذيك. ليبيا وعدت، ونتصور باش يصير، فهمت، في اقرب وقت. 200؟ هبه، لا، هبه 100 مليون دولار. هذيك صفقة عاد. هذيك صفقة تمت مقابل تسليم البغدادي المحمودي. ممكن. تزامنت مع بعضها بالضبط. صفقة ظهرت للملاحظين، الكل فهموا أنها صفقة، والمحامي نتاع البغدادي المحمودي كشف الحكاية. هذيك السياسة. هذيك السياسة. هذيك السياسة، السياسة كل مصالح. السياسة ما فيهاش إنسانية، ما فيهاش مبادئ ساعات. قليل ياسر.